السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم، يا رب تكونوا بخير دايما. أسأل الله لي ولكم السعادة في الدنيا والآخرة. المنظر معانا النهاردة منظر عملاق، مساحة كبيرة جدا، والمساحة الكبيرة بتعوز تنظيم قبل الرسم حتى لا ترهق وحتى لا تحبط. لازم تنظم رسمتك الأول وتحدد مساحاتك وتكون عارف هتعمل ايه. احنا حددنا مساحة المنظر باللزج بتاعنا، تحديد زي ما احنا شايفين كده، والاخر هنجسم التحديدات دي بطريقة جميلة وسهلة. تابعونا ان شاء الله بإذن الله تبارك وتعالى. حددنا مساحات، حددنا المساحة اللي هيكون فيها المجسم بتاعنا الخارجي، وده اللي انا بعمله، ده عمود قلت اداريه بالورق علشان يفضل لونه فاتح بلون الحيطة الاصلي، وهنحط عليه بعض التأثيرات السريعة جدا اللي هتظهره في غضون دقيقة واحدة بس أو دقيقتين، وهيظهر بشكل رائع زي ما هنشوفه مع بعض. زي ما قلنا حددنا مساحات المية ومساحات السماء والمساحات اللي هنحط عليها الصخور والنباتات والأشجار. وإحنا حاليا بنملى المساحات، بنملى مساحة السماء، حطينا لون غامق فوق في الأعلى، ونزلنا بأفتح منه شوية لون لبني أو أزرق أفتح نسبيا، وهنحط كمان درجة هتكون أفتح خالص، اللي هي الدرجة اللي هتكون في الأفق اللي هي منورة السماء. ملينا مساحة المية وبنحط التدريجات بتاعتها برضو زي ما حطينا التدريجات في السماء، بنحط التدريجات المية فاتح من هنا واحنا رايحين للبعد، اللون بيشتد معانا شيئا فشيئا. هنا اللون الفاتح خالص اهو في الاطراف، وحددنا مساحة المية من مساحة الرملة، يعني الجزء المتبقي ده هنرشه برضو بالمسدس ونحط فيه مساحة الرملة بلون مناسب للرملة، بني فاتح واخد للصفار. وبنملى كل مساحة علشان بعد كده نحط فيها ايه الملامح، والملامح يعني ضوء وظل، نحط اضواء في حتت معينة وظلال في حتت معينة. الافق بنرشه باللون الفاتح زي ما احنا شايفين اهو، علشان من تحت كده السماء من تحت هنعمل فيها الضبابية وتقطيعات السحب البعيدة، وننور عليها باللون الكشميري بشكل جميل زي ما هنشوف مع بعض. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا، لا علم لنا يا ربنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بدأنا نحط التدخينة اللي في السماء من تحت، هنقترب بالكاميرا جدا من كل الملامح المهمة. طبعا الكاميرا محطوطة بعيد علشان نقترب كده الصورة بتبكسل أو بيكون وضوحها مش قوي، ولكن مش هنعدم الفائدة. دي مراحل، ويهم الرسامين المراحل دي، وخاصة في المناظر الكبيرة العملاقة مثل هذه. مجرد ما حددنا المساحات أصبح الأمر سهل نوعا ما، بنروح لكل مساحة وبنملاها لوحدها وبنتنقل بين المساحات، وبينتهي إن شاء الله بيسر عندما تتحدد المهام في المنظر. السماء بننور عليها في الأفق أهو، وبنحط بلون فيه الحمار، لون كشميري فاتح، يعني أبيض وأحمر وشعرة أصفر، وعليهم برضو شعرة أزرق، في لون فيه الحمار الوردي، ولكن الوردي اللي هو مطفي بالأصفر والأزرق، ولكن درجات خفيفة جدا بالنسبة للأصفر والأزرق.
درجات خفيفة، يعني نسب خفيفة جدا على اللون الوردي اللي هو من الأبيض والأحمر، فهيدينا اللون اللي احنا شغالين بده. بننور على السحاب وبنحط كتل نضع كتل الأضواء اللي بتجسم لنا السحابة بتاعتنا. الشغل بالمسدس بيكون أسرع طبعا من الفرشة، والدمج في المساحات الكبيرة دي بيكون أسرع وأسهل بكتير من الفرشة، وخاصة لما نستعمل مسدس مناسب للحجم اللي احنا شغالين فيه. الأحجام الكبيرة بتحتاج مسدسات كبيرة، المسدس الكبير بينجز. بنضع الآن بنضع مساحة الرملة. كنا حددنا سابقا المية، والآن بنضع الرمل. بلون بني فاتح ولكن واخد للصفار شوية. بنحط مساحة الرمل بسرعة، وبنترك بعض الآثار الفتحة، وكأن الرمل يعني في أضواءه وظلاله مباشرة. مساحات مش كبيرة في الرمل، ولكن المساحات الأكبر هتكون المساحات الخضرية والأشجار والنباتات في المساحات اللي احنا تركناها الآن، اللي احنا شايفينها الفتحة البيضة دي. هذا الرمل خلص، ونبدأ نملى مساحات الجبال. زي ما قلنا حددنا مساحات وعرفنا هنعمل ايه، فالأمر بيتطلب انك تملى ألوان، وكلها بالمسدس سريعة. ولكن الأشجار والنباتات هنعملها بالفرشة بألوان البلاستيك أو ألوان الأكريليك. تلاحظ ان انا عملت الجبال البعيدة بلون فاتح شوية رصاصي، وكل ما اقتربت بالجبال وكتل الجبال الأقرب بنخلي اللون أغمق وأقوى من اللون اللي قبله. هذا كمان درجة، وفي درجة تالتة اللي هي الجبال القريبة خالص غمقناها خالص. هنقترب بالكاميرا، شفت لون أقوى. قللنا فيه الأبيض وزودنا فيه درجة الحمار شوية علشان يعطيك موف عاطي على البنية. كلما اقترب الجبل كلما ظهرت ألوانه الحقيقية، وكانت الألوان أقوى. ولكن كل الجبال على بعد. شوف اللي أنا بعمله حاليا، جسر ظل بين المية والجبل، وبنطلع بضربات وكأن التباين بين تجاعيد الجبل والصخور. ونضع أضواء خفيفة على أطراف الجبل والمنعطفات، بناخد منها أضواء خفيفة كده لأن الملامح بعيدة. والآن بنضع ضربات عرضية باللون الرصاصي الأغمق شوية من لون المية، وكأن دي جسور ظل للأمواج. بنحدد أماكن الأمواج، وبنضع في كل موجة كده إيه بضربات عرضية زي ما احنا شايفين لون أغمق شوية، علشان بعد كده أو لكي نضع بعد ذلك لون فاتح على هذه الجسور التي نضعها الآن. جسور غامقة اهو باللون الرصاصي أو الأزرق، رصاصي عاطي للأزرق. بنحدد ضربات عرضية كي نضع
الأضواء بعد ذلك فتبدو وكأنها أمواج مرتفعة. نضع الآن اللون الفاتح على أطراف المية. أطراف المية أهو، نضع اللون الأبيض. هو مش أبيض خالص في الحقيقة، هو لبني فاتح شوية. وبنضع على كل ضربة ضربناها، الضربات اللي باللون الغامق، بنضع أطرافها أو قمة كل ضربة عرضية بنضع اللون الفاتح وكأنها الأمواج زي ما احنا شايفين كده. واحنا داخلين ليم البحر بنروح بضربات متقطعة تحاكي ضربات المياه. أطراف المياه كلها أهو، بنضع ضربات متقطعة وكأنها يعني رغوة المية عندما تخرج ألسنة المياه، مياه البحر، على الشاطئ. كل ضربة عرضية ضربناها بنضرب عليها باللون الفاتح كما نرى. وتأثيرات المية، عروق المية وهي راحة جاية كده بتعمل رغوة، بيكون فيها العروق البيضاء دي. وتلاحظ ان انا عملت جسر ظل بين المية والرملة. جسر الظل ده بهت مع الابيض اللي احنا حطيناه واللبن الفاتح. فانا الان بعمل بعض الاضواء اللي في الرملة اللي تحت، وكأن المية لامعة على الرملة. والاخر بنزود جسر الظل وبنحطه بين المية. هنقترب بالكاميرا نشوف جسر الظل بلون كحلي، وبيكون الأعلى، الظل الأعلى أهو. شفت الخط ده جسر الظل بين المية والرملة. بدأنا بالفرشة وبألوان الأكريليك أو ألوان البلاستيك. بنضع الظل مبدئيا لكي نضع أضواء بعد ذلك فتبدو كأنها صخور وألسنة اليابس، والزروع عليها طالعة الشجرة والصخور. هنقترب إن شاء الله بالكاميرا ونشوف يعني هذه الضربات هكذا. مساحات حددناها مسبقا، مساحات الشجر، مساحات الخضرة، النباتات اللي على الأرض. وبنبدأ نضع هذه العناصر. واحنا طبعا تعرضنا للعناصر دي في فيديوهات سابقة، كل عنصر لوحده عرفنا بنرسمه ازاي. الشجر بنرسمه ازاي، والنباتات، الصخور بنرسمها ازاي، حتى المية دي والجبال دي رسمناها قبل كده في فيديوهات خاصة، كل عنصر على حدة. اللي حابب يرجع للفيديوهات السابقة مهمة جدا. والآن بنضع العناصر في مواضعها علشان نبني منظر كبير زي اللي قدامنا ده بهذه العناصر. بنضع الأضواء على المساحة الأرضية اللي احنا حطينا ظلها، الأضواء باللون البني. وبنزود الأضواء في أطراف الصخور هكذا كي يحدث التجسيم اللي احنا شايفينه. وأرضية بنأسسها للنباتات اللي هنحطها، نعمل نباتات مختلفة. هنضع مجموعة نباتات مختلفة في الجزئية دي بشكل رائع. هنقترب بالكاميرا
ونرى كيف نضع هذه النباتات. بلون زيتي فاتح بنضع تأسيس للنباتات كأنها أعشاب خفيفة كده على الأرض. حددنا جزئية الرمل، وها نحن الآن نضع أماكن النباتات. وكان معي في هذا المنظر فنان قدير. هذا ها هو فنان عباس، الفنان عباس صبرة، من أجمل الفنانين وأحسن الفنانين، له يعني لمسات خاصة حفظه الله. الصخور، نضع ألوان الصخور الآن، ونضع أضواء. وكان معي أيضا في هذا المنظر الفنان إسماعيل شتا، أكيد هيظهر معانا في الصورة وإحنا شغالين. أضواء وظلال، فتتحقق وتظهر وتتباين العناصر، وكل عنصر يعني له ضربات خاصة به. الصخور ضربات منكسرة زي ما احنا شايفين وحادة، بينما الزروع والنباتات بنضرب بالفرشة ضربات يعني بعرض الفرشة وخربشة هكذا، يعني مش ضربات متقطعة. بنحدد بعض النباتات باللون الغامق، وبنضرب عليها بعد ذلك بلون فاتح أخضر أو زيتي فاتح. بنضع اللون الظل الأول، وبضربات زي ما قلنا ضربات متقطعة، خربشة كده بالفرشة بعرض الفرشة، فبتبدو وكأنها نباتات. لما وضعنا الظل ورجعنا وضعنا الضوء من أعلى، وبنبين بعض النباتات في الأرضية أيضا. نتنقل بين العناصر. الفنان إسماعيل شتا أهو، نجم كبير من نجوم الفن، ربنا يحفظهم جميعا يا رب. تشرفت بهم معي، وهذا الشيخ عباس، كل النجوم اتجمعت اهي، ما شاء الله ولا قوة إلا بالله، ربنا يحفظهم. ما هم مش واخدين بالهم من الكاميرا. وأدى الأشجار، وسريعا نعطي أوراق سريعة للشجرتين دول. شوف السماء والسحاب من ورا من قرب، شغل المسدس ما شاء الله جميل. وتدريج الجبال، البعيد بالفاتح والأقرب بالأغمج. نترك الجزئية الشمال دي وهي ما خلصتش لسه نرجع لها تاني، ولكن نذهب للجزئية اليمين نضع فيها بعض الملامح أيضا، ثم بعد ذلك نعود للجزئية الشمال نكمل النباتات اللي احنا اتكلمنا عليها. نخلة بعيدة، وهتكون في غرفة هنا، هنرسم غرفة على اليمين أقصى اليمين، وباب مفتوح نص فتحة كده بشكل رائع مجسم ثلاثي الأبعاد، هنشوفه الآخر برضو.
مع بعض في النهاية بإذن الله. ودي مجموعة نخيل كده جنب الغرفة اللي احنا لسه هنرسمها، وهنطلع من تحت من قريب من هنا بعض الورود هنأسس ليها باللون الزيتي، وهنعملها الآخر اهي. هيكون هنا مجموعة ورود بسرعة كده، أوراق واضحة. طبعا هنا العنصر ده قريب، فالملامح واضحة، كل ورقة معمولة باينة، وفي تباين بين الأوراق وبعضها بشكل أوضح طبعا من النباتات البعيدة. بنحط طبعا اللون الأغمق الزيتي، وبعد كده بنحط عليه بالفاتح بالنسبة للنباتات. طبعا أنا عايز أطلع ورد على العمود، فلازم أشطب العمود الأول. فأنا بعمل المجسمات أهو، بنعملها أنا والفنان عباس، بنلزج مساحات المجسمات علشان بعد كده نملاها بلون بني غامق شوية. هتظهر المجسمات دي في الآخر ساعة ما نشوف اللزجة هيتبين لك كي يعني ملامحها. بنعمل مجسم للحتة اللي طالعة من السقف دي اهو، والفنان عباس بيدي المجسم سريعا تحت. عايز انهي الجزئية دي علشان اخلص العمود. طبعا لما رجعت ورا لقيت المجسم مش مناسب، عدلته اكتر هكذا. طبعا الخطوط دي كلها خطوط لها صفات معينة، فيها خطوط بعدية وعرضية، وفيها خطوط رأسية. درس الخطوط وأنواعها وقواعدها موجود بالفعل، اللي حابب يرجع للخطوط دي علشان يحط أو يضع الخطوط دي بشكل علمي صحيح حتى يبدو المجسم واقعي للآخر. حددنا المجسمات ونملى كل مجسم، وزي ما قلنا ساعة ما نشيل اللزجة هيتضح ليك فلسفة وضع هذه المجسمات. بلون عسلي أو بني بنضع مجسمات الشكل اللي احنا اخترناه. وهنشوف حالا واحنا بنضع ملامح العمود بشكل سريع جدا. كل المجسمات دي هتاخد بالشكل اللي احنا شفناه ده، وحتى مجسمات الباب بتاع الأوضة عملناها، أو المدخل بتاع الغرفة اللي هي طلة على البلكونة أو التراس بتاعنا، وأيضا مجسمات في الجزئية القريبة هكذا. سلمت يداك يا فنان عباس. والآن تلاحظ أنا بضع الظل بتاع المجسم بالمسدس، ظل مناسب أهو. شفت بظلل جنب المجسمات كلها علشان تديك الواقعية. واللزج اللي لسه موجود بظلل من حوله علشان يظهر مكانه أبيض فيديك المسطحات. المسطح مع المجسم بيظهر ثلاثي الأبعاد بشكل رائع. زي ما قلنا ساعة ما نشيل اللزج الأخير هيتبين لنا هذا الأمر. بظل اللون خفيف، يمكن الكاميرا مش جايباه، ولكن في لون خفيف كده ونحطه جنب المجسمات اللي الفنان عباس عملها علشان تديك واقعية.
هكذا نضع الظلال. طبعا هنضع ظلال للأوراق وظلال للورود اللي هنعملها، وهقترب بالكاميرا جدا معاكم ونشوفها واحنا بنضع الظلال دي بشكل رائع. طبعا لون الظل، طبعا شلنا الورق بتاع العمود اهو. هذا الفنان اسماعيل شيتا الجميل، بارك الله فيه، فنان متميز، نجم تلفزيوني رهيب، ظهر في عديد من القنوات. فنان اسماعيل شيتا. بنشيل اللزق هيبان. فنان اسماعيل شيتا له قناة خاصة يضع فيها إبداعاته. شوف العمود، شوف الظل، وضعنا ظل العمود من خلف ازاي، واضح هنا الظل خالص اهو. وبنظل العمود من الجهة العكسية بالنسبة للضوء، وبنضع المثلثية الظلية علشان تظهر المثلثية الضوئية ويبان العمود مجسم واقعي بفضل الله في أقل من دقيقتين. يعني ده بينجز معاك في الوقت في المساحات الكبيرة، انك تحافظ على بعض المساحات بلونها، بلون الحيطة أصلا. تستغل لون الحيطة بدل ما تدي مساحات، يدوك بتضع ظلال بسيطة وبيظهر معاك الشكل بطريقة رائعة. بدأنا نضع الأوراق الملفوفة من حول العمود لكي نضع الورود الجميلة بعد ذلك في هذه الفروع. طبعا شطبت الحتة دي مخصوص أو الجزئية دي مخصوص كي نضع هذه الزروع. طبعا الزروع اللي أنا بعملها دي هيكون لها ظلال أيضا بالمسدس الآخر، هنشوفها مع بعض. زي ما قلنا الظلال دي بنختار لون مناسب للأرضية، يعني الأرضية معانا بيج، فبنظلل بلون بني ترابي، يعني نفس اللون البيج بس أغمق شوية. البني اللي هو يعني واخد للرصاصي شوية، بيظهر الظل واقعي وبشكل رائع. الآن بنضع الورود بالأبيض وشعرة أحمر مع اللون الأخضر الموجود على الباليتا، بيدينا اللون الإيه الطوبي ده، لون الورد الطوبي. ما يعني لو أبيض وأحمر على طول بيكون الورد شكله شاذ جدا، لكن لما بيدخل معاه شعرة أصفر وشعرة من الخضار اللي موجود معانا، فبيديك اللون اللي احنا شايفينه ده، اللي هو حمار مائل للبرتقالي، مائل للكشميري. هنضع عليه بألوان أخرى الآن. لكن لما بتحط لون واضح من لونين، أحمر وأبيض، وتحط وردك، بيكون الورد إيه شكله مش لطيف. وده خطأ أنا كنت بقع فيه أنا شخصيا. لكن لما بتخلط اللون وتهدي اللون الأحمر ده شوية بالأصفرات والأخضرات، بيكون الورد شكله أجمل. حدد مساحة الوردة، وبنضع جلبية الوردة بلون أحمر غامق شوية عن اللون اللي احنا حطيناه ده، وبعض الضربات باللون الفاتح وكأنها الأوراق، فيبدو الورود رائعة وملفوفة. طبعا الورود أمامنا من غير ظلال. عندما نضع الظلال تظهر هذه الورود كأنها مرتفعة عن العمود، وهذا ما سنلاحظه عندما نضع الظلال في الآخر. ولكن بعد ما نحط هذه النباتات، حتى النبتة اللي معانا دي هنضع لها ظلال على الأرض. الكلام ده هنشوفه إن شاء الله مع بعض. نباتات متنوعة وأوراق مختلفة وزهور مختلفة ومتنوعة. دي نبتة شكل مختلف، أوراق مدببة واخدة شكل طولي نوعا ما.
وهنا وردة تانية أو نبتة تانية أهو، بنحط لها الأساس كالعادة باللون الغامق. وفي الأطراف المرتفعة هنعطي الأضواء أخضرات، أفتح شوية، وهنعطي هنا ورود صفراء بشكل جميل هنشوفها مع بعض. حددنا المساحة باللون الغامق، ووضعنا حتى ظلالها معانا من اللون الغامق. أما الأطراف المرتفعة بتأخذ اللون الأفتح. أوراق بشكل مختلف، نبتة مختلفة، تنوع. وها نحن نضع الورود الصفراء هكذا مساحة كل وردة، ونضع برضو باللون البرتقالي في قلب كل وردة، فتظهر مع الضربات الفتحة في الأطراف العليا من كل وردة. هو الورد في الحقيقة شيء سهل. الورد من الأشياء العشوائية، أي ضربات ملونة بيظهر معاك الورد، وخاصة لما تضع الأضواء كلها في اتجاه واحد والظلال كلها في اتجاه واحد بيظهر معاك شكل الورد سريعا. النباتات والورود من الأشياء العشوائية اللي مش بتاخد وقت، يعني لو عرفت طريقة ضرباتها وتأسيساتها. دي نبتة تانية خالص، فروع مختلفة تماما، هنحط عليها بالزهور البنفسجي، ولكن هستنى لما تشد شوية. رحت للوردة التانية، نخرج بعض السقان وبعض العيدان، عيدان الوردة، وكأنه يعني الورق جه وطلع على البلكونة بتاعتنا. وهنضع له ظلال أيضا، كل الظلال هنضعها مرة واحدة بشكل سريع جدا لآخر بالمسدس، نطوف على كل العناصر اللي هي جت لي يمنا هنا ونضع لها ظلال سريعا. أهو بدأنا نضع الظلال، شفت ظلال من نفس لون الأرضية، ظلال الأوراق الفروع الوردية. بمجرد ما بنضع الظلال بتظهر هذه الورود وكأنها مرتفعة مجسمة بشكل واقعي ومدهش. حتى الأوراق اللي على الأرض دي كل ورقة لها ظل، وكل فرع له ظله هكذا. فبتبدو هذه الأشياء واقعية جدا من خلال هذه الظلال، ظلال الورد. وهنا أيضا حتى ظلال هذه النبتة وكأنها مرتفعة بالفعل. تبدو واقعية جدا. ونذهب إلى هذه النبتة التي تركناها شدت شوية باللون البنفسجي، ونضع بعض الزهور اللي هي صغيرة وبشكل طولي. الزهور البنفسجية جميلة، البنفسجي مع الورود البيضاء مع الورود الصفراء والحمراء، تنوع بيعطي بهجة ويعطي سعادة وسرور وشكل خلاب للمنظر وملفت. هكذا اللون البنفسجي ونضعه بشكل طولي، وبلون أفتح شوية، بنفسجي أفتح شوية، يعني خد الأبيض زيادة. بندي أطراف الضربات دي، بندي أطراف الضربات دي فبتبدو. هذا المنظر بتاعنا بالشكل ده نكون انتهينا بفضل الله تبارك وتعالى.
هنطوف بالكاميرا الآخر ونشوف العناصر دي من قرب. ولكن أنا بشيل الأوراق اللي احنا كنا لازقينها على العمدان دي، والأخ ده مش عارف هيعمل إيه. ها، ماشي يا عم. يا سيدي، بعد مشوار وبعد العناء، ساعة ما بيكتمل العمل بتكون فرحان، وبيزول التعب بمجرد ان انت بتنجح في انشاء منظر كبير زي ده وبالشكل ده. وهنقترب من الغرفة اللي انا كلمتكم عليها، ولكن الكاميرا كانت مثبتة بعيد، فيعني ما جابتش ملامح الغرفة دي، فمعذرة. لعل فيما شفت المجسمات اللي احنا عملناها هكذا اتضحت، ممكن ناخد كوبي لهذه المجسمات، ممكن نطور. وادي الغرفة دي رسم يا جماعة، والباب مفتوح. كل الجدارية دي كانت صماء ما فيهاش اي فتحات، حاولناها لفيو رائع زي ما احنا شايفين. وإلى يعني، وفي الختام بفكركم بالإعجاب دعما لنا كي ينتشر الخير على أيديكم، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة لكم. إني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.